السلام عليكم أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث الثقة. اثاث الثقة كما عودتكم toujours تجيكم حاجة ما شاء الله، حاجة جديدة. اليوم le salon XS، بعد ما شفتوا مع الاخ اسامة الصالون في العسلي، اليوم رانا جينا لكم un autre couleur، حاب يقول لون متغاير على اللون اللي شفتوه من قبل. الصالون هذا يعني مخدوم كامل ب la matière، حاب يقول ال tissu تاعو مخدوم بال galaxy، la matière galaxy bien finie. فيه 7 places، فيه l'encadrement تاعو كامل داخل بال bois rouge، و les pieds تاعو بال bois hêtre. شوفوا لمحة الصالون هذا، دوك نوريكم. نبدا لكم ان شاء الله الصالون هذا 3 places تاعو كيما راكم تشوفوا. درنا لكم هنايا des jetés cadeau من la maison. عندكم هنايا كيما يقولوا الظهر ديالو كامل مخدوم من الداخل ب la ouate bien finie. القاعدة تاعو D30، القاعدة تاعو D30، حاب يقول حاجة اللي تشد، حاجة تاع دوام، حاجة اللي تنفعكم 100%. الصالون هذا اللي كيما قلت لكم 7 places تاعو، هاهم لك deux places تاعو. شو la finition، شو ال côté تاعو، شو la finition في ال côté مخدوم bien fini. وهذا toujours في محلات اثاث ثقة، toujours تخمم على ال client تاعنا بحاجة كيما يقول لك لي سلعه ما شاء الله، و la finition ثاني كيما يقول لك هي الاولى في محلات اثاث ثقة. شوف ال une place تاعو، ال une place تاعو هاوليك، والسعر تاعو في المتناول الجميع. السعر تاعو اللي راه ب 12 مليون و800، والنقل لجميع الولايات. حاب يقول اتصل يوصل عندكم لجميع الولايات، واي حاجة كما يقولوا حنا toujours في محل الثقة فيها مساعدة، كما يقولوا toujours حنا نخمو على ال client تاعنا. واش راح نقول لكم اللي راهم abonnés معنا، كثرونا من ال j'aime، زيدوا partagez، وخلي كما يقول لك la page تاعنا زيدوا شوفوها كثير من المشاهدين ولا العائلة الكبيرة تاعنا في جميع انحاء الوطن. قبل ما نختم بارك الله فيكم، toujours abonnez معنا، كثرونا من ال j'aime. واش راح نقول لكم ناس كندا رانا هنا toujours راكم في بالنا، ناس الغربة كاع عيتك مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث ثقة. معليا غير نقول لكم بارك الله فيكم، سلام.